السلام عليكم ورحمة الله. الدرس الثاني في الفيزياء، شعبة ترونكومان سيونس. نبداو على بركة الله. اللوازم باش نبداو باش نخص. واحد الورقة وستيلو، تاخد لي نوط إلا بانتلك شي نوط مزيانة باش تعقل عليها. قاعدة عامة في جميع الدروس، في أي فيديو شتي بغيتي تفرج ليه ولا شي درس ولا شي محاضرة، ورقة وستيلو كتنوطي نوطي بسرعة، من بعد كتحاول انت تجمع ما بين هذوك النقط اللي درتي. قاعدة تقدر تطبقها على جميع المواد، حيت ملي كتنوطي راه الحاجة كتعقل عليها مزيان. باغ بغيتيها كتشوف ما غاديش تقدر تنسى دايا. إذا ليكزومبل داكسيون ميكانيك، هاد الدرس فيه جوج د المحاور. درس ساهل وبسيط، دروس فيزياء صراحة كاملين ساهلين ديال الترون كومان هاد السنة هادي إن شاء الله. جوست خصكم شوية ديال التركيز، وتكون الظروف اللي كتقرا فيها تكون شويه ملائمه، ما يكونش الصداع، ما يكونش لي باغازيت. قبيله ورقه وستيلو، ايوا ولا اتاي ولا شي حاجه ديال الشربه هذا، وكتكونسونطرا ميم با واحد 20 دقيقه، 4 ساعات ولا ساعه كاع 25 دقيقه هذا الجهد، وتشوف لي نوط ديالك وكتفهم الدرس. كاين قواعد جديده كتشوفها، كاين شي حوايج اللي ديجا شفتيهم من قبل، غير جوست كيكون تتمايل داكشي اللي قبل مع هادشي اللي كتشوفو دابا، وبهادشي غادي تكمل الدرس، وان شاء الله غادي تحاول تاخد المعلومات اللي تحتاجها في التمارين وفي الامتحانات. اذا كاين جوج محاور قلنا، كاين كلاسيفيكاسيون ديال لي فورس اللي غنشوفو فيها لي كاركتيرستيك دو فورس، و الكلاسيفيكاسيون ديال لي فورس واش اكستيريور واش انتيريور، والمحور الثاني كيهضر على الفورس بريسيون تاع البريسيون، نوسيون دو بريسيون غادي نشوفوها. كتعريف l'action mécanique c'est lorsqu'un corps agit sur un autre corps. واحد اللاعب على الكرة وكاين الجسم المؤثر والجسم المؤثر عليه، دونك لاكتور و رياكتور. l'action mécanique كتقدر تكري واحد لي زاكسيون، مثلا ديفورمي، arrêter le mouvement d'un corps, changer sa direction ou bien le maintenir en équilibre. واحد الحاجة في حركة كنوقفها، هذه هي كتسمى action mécanique. كاينه لي زاكسيون ميكانيك، كاين دي تيب، دونك كاينه لاكسيون ميكانيك في الفيزياء باش كنبغي نريبريزونتيها في واحد الورقه ولا هذاك، دونك كندير واحد لي فلاش بوان دابليكاسيون ديالها، الاتجاه اللي عندها، دونك هاد الخصائص كامله غادي نشوفوها. توت اكسيون ميكانيك اي موديليزي باغ اون فورس، دونك كتحولوها كتريبريزونتا بواحد لا فورس. كاين دو تيب داكسيون ميكانيك اللي غنكون في الدرس اللي غنشوفو دابا. كاين اكسيون ميكانيك دو كونتاكت، يعني كاين اتصال مباشر من الجسم المؤثر على المؤثر عليه، وهذه فيها جوج حالات، كاين لوكاليزي او ريبارتي. كما قلت لكم الدرس ساهل، نوطيو. دونك دو زاكسيون ميكانيك كاين لوكاليزي او ريبارتي. نشوفو بعض الاشكال هنا، دونك بحال اللي كتشوفو هنا، كاين كتاب فوق الطاوله، كاين شخص كيجر هاد الشاريو، كاين الكره. اذا كل وحده وشنو واش لوكالي، هادو لوكاليزي او ريبارتي. باردون، هادو اكسيون ميكانيك دو كونتاكت اللي فيها لوكاليزي او ريبارتي. البارتي الثانيه هي لاكسيون ميكانيك ا ديستونس. لي زيكزومبل، التاثير ديال ليمون على واحد البارتي دو فير، اولا لو بالون ولا السقوط الحر ديال واحد الجسم على الارض، هذا كيكون اكسيون ميكانيك ا ديستونس. إذا لي كاركتيرستيك دون فورس، توت فورس سوا كانت اكستيريور ولا انتيريور. اكستيريور ما كتنتميش لو سيستيم ايتودي، انتيريور كتكون انكلو داخله في وسط السيستيم ايتودي. لي كاركتيريزي باغ 4 كاركتيرستيك. شنو عندنا؟ عندنا اولا بوان دابليكاسيون، هاد 4 نقاط خصكم تاخذوهم تعقلوا عليهم، و ايدونتيفي لو كور ايتودي. دائما السيستيم ايتودي اللي غنديرو في شي اكزرسيس دائما نكتبو دونك السيستيم ايتودي، وكنخرج لي كاركتيرستيك ديال لا فورس. والتمارين كتجمع النقاط شويه شويه على حسب الامتحان وعلى حسب واش كتوجد التمارين في الدار ولا هذا. دونك هادشي راه ساهل بزاف، ما تفقدوش التركيز ديالكم وصافي. دونك البوان دابليكاسيون، البوان دابليكاسيون بحال كنشوفوا هاد السيد اللي كيجر هاد الشاريو، دونك كاين واحد لاكورد، كاين الشاريو، دونك النقطه الالتقاء بيناتهم فين كتتم العمليه ديال الجر، هذه كتسمى البوان دابليكاسيون. داكور، باينه.
هي l'origine de la flèche correspond au point d'application de la force. بالنسبة ل P point d'application ديالها كتكون في السونتر دو غرافيتي ديال لو كور وكنرمزو لها بالجي. لا ديريكسيون كنرمزو لديريكسيون باش ما نخلطوش ما بين ديريكسيون و السونس. دونك ديريكسيون بحال دابا عندي شانطي هذا ديريكسيون، ولكن لو سونس حاجة أخرى. سونس كاينه سونس دروات سونس غوش. مثلا بالنسبة لي فورس كنحدد لي فوق السونس ديال الفورس، واش الفوق لتحت ولا من الجهة اليمين من الجهة الشمال كيفاش دايره. دونك خصني نحدد لو سونس ديالها. من بعد كتكون عندي سو لانتونسيتي. دونك 4 ديال بوان دابليكاسيون ديريكسيون سونس اي لانتونسيتي. دائما لانتونسيتي كنعبروا عليها بنيوتن، ما كتكونش متجهه، كتكون مثلا اف ولا بي ولا ار، ما عندهاش لا فليش. و لاباري دو ميزور هي دينامومتر. غادي نشوفوا كومون ديتيرميني لي زيفي دو شاك اكسيون ميكانيك. ناخذ دي زيكزامبل اللي غادي يوضح لك الدرس مزيان. دونك غادي نديرو جوج ديال السيستيم ايتيدي. كاينه واحد السيستيم ايتيدي اللي فيه جسم واحد مثلا بحال شاريو اللي عندي هنا، وليكزومبل الثاني غادي ناخذ شاريو بلس لا كورد اللي كتجرر. اذا الطابلو عندي سيستيم ايتيدي هو لو شاريو. لي فورس ابليكي كاينه البي والاف والار. البي هو البوا، الاف هو لا طونسيون دو لا كورد يعني التاثير ديال هذا الخيط على هذا الشاريو ولا الحبل. ومن بعد التاثير ديال رياكسيون ديال بلو، يعني الارض راه كتاثر على هذا الشاريو. اذا فورس اكستيريور هنا غادي نكلاسيفيو لي فورس ديكستيريور شكون هما، لي فورس انتيريور شكون هما. دونك هنايا البي اكستيريور، الاف اكستيريور، الار اكستيريور. ما كاينش حتى شي فورس انتيريور في هذه الحاله هذه. اذا ا ديستونس كاينه بي، فورس دو كونتاكت كاينه الاف والار، لوكاليزي كاينه الاف، ريبارتي كاينه البي والار. حاولت تاخذوا هذا الطابلو باش تفهموا مزيان كومون كلاسيفي شاك فورس. اكزومبل ثاني غادي ناخذوا الشاريو بلس لا كورد اللي عندي هنا بالدائره الحمراء. دونك السيستيم ايتيدي ما بقاش عندي الشاريو بوحدو ولا الشاريو الى كورد. عندي من بعد لي فورس هما كاينه البي والاف والار. لي اكستيريور هي البي، الاف ولات انتيريور لان ولات داخله مع السيستيم ايتيدي. الار حتى هي اكستيريور. لا فورس اللي هي عندها تاثير ا ديستونس هي بي. لو كونتاكت كاينه الاف والار. الفورس لوكاليزي هي الاف. ريبارتي كاينه البي كاينه الار. يعني ريبارتي كتكون كتشمل مجموعه النقط ماشي نقطه واحده. كما قلنا الدرس ساهل بزاف. غنشوفوا لا رياكسيون ديال بلون. هاد لا رياكسيون ديال بلون فيه جوج الحالات، كاينه في خوطمون ولا ما كايناش. كاينه في خوطمون يتزادوا شي حوايج، ما كايناش يكونوا حوايج اخرين. غنبداو سون في خوطمون. اذا دون سيت كا شنو غيكون عندنا رياكسيون ديال بلون ار دائما كيكون بيربونديكولير على لا سيرفاس. حنا غادي نشوفوا الشكل اللي غادي يوضح لنا هاد لا فورس سون فروتمون. دونك قلنا dans ce cas la réaction des plans R est perpendiculaire à la surface de contact et a pour point d'application le centre A de la surface de contact. Réaction normale. إذا R كتساوي Rn. الشكل هو هذا، ما كاينش فروتمون. دونك عندي لا فورس Rn وعندي P. P قلنا البوان دابليكاسيون سونتر دو غرافيتي هو G، و الفورس R عندها بوان دو كونتاكت هي A. ندوزو للحالة الثانية هي لو كونتاكت افيك فروتمون. هنا كاين شوية ديال بعض الحوايج غيبانو جداد بارابور للكا الأولى. دونك عندي دون سيت كا لا رياكسيون دي بلون R ني با لي بلو بيربونديكولير، ماشي بحال الحالة الأولى. الحالة الأولى كان بيربونديكولير، دابا مبقاش بيربونديكولير، كاينة واحد زاوية الميلان. إذا لا رياكسيون جلوبال سي ديكومبوز اون دو فيكتور. لا رياكسيون دونك مبقاش عندي R كتساوي Rn، غادي تولي عندي R كتساوي Rn بلس RT ديفيرون على الأولى. إذا R أو كاري كتساوي R أو كاري N بلس RT أو كاري. ألوغ R كتساوي الغاسين كاري ديال Rn أو كاري بلس RT أو كاري. شوفوا الشكل هو هذا. عندي واحد زاوية الميلان، عندي ال R كتساوي ال Rn بلس RT، وعندي P. غنشوفوا كل وحدة كيفاش كتمثل. إذا Rn نشوفوا ال RT اللي هي طونجونت أو سول، المجموع ديالهم كيعطينا لا فورس R، وعندي P اللي كتبدا من السونتر دو غرافيتي.
ندوزو هنا تسالات لاكس الاول ديال الدرس، غندوزو اللاكس الثاني اللي كيهضر على الفورس بريسونت لي نوسيون دو بريسيون. chaque fluide, soit qu'un liquide ou gaz, en contact avec un autre corps, applique sur ce dernier une action de contact répartie sur toute la surface de contact. إذا التأثير ديال هذاك لي موليكول ديال هذا الفلويد على لو كور كي اون كونتاكت، وكيكون عندنا لو كونتاكت ريبارتي ماشي لوكاليزي، لان كيكون البريسيون داخل كيكون ريبارتي. La force associée à cette action est dite force pressante. La ligne d'action est normale. إذا ملي يكون عندي واحد البريسيون باش غنريبريزونطيه بواحد لا فورس كيكون عندي بيربونديكولير على لو كور est normal à la surface de contact entre le corps et le fluide. الشكل هو هذا اكزومبل، عندنا واحد البالون، اون سيبوز ان هذا البالون عامر بالماء ودرنا واحد الترو فيه، دونك غتشوف الماء كيخرج جوست او سيرفاس ديال هذا البالون، غتلقى الماء بان فحال بيربونديكولير على ديك السيرفاس، من بعد عاد كياخذ لا لونغل ديالو واش كيميل. اذا اف 1 اف 2 اف 3 سون بيربونديكولير على السيرفاس ديال البالون. Point d'application de la force pressante est le trou, la direction qui est perpendiculaire aux parois du ballon, le sens vers le paroi qui est vers le paroi, الاتجاه ديال الحاجز ديال البالون بحال خارج. إذا l'intensité dépend de la surface pressée والفورميل كاملة اللي خصكم تفهموها، فورميل سهلة، البريسيون الضغط كيساوي القوة على المساحة. إذا بي كتساوي اف سور اس، والاف هي لا فورس بريسونت دائما بالنيوتن، الاس السيرفاس بريسي اون متر او كاري، عطاكم شي واحد اخر خصك تحولها للمتر او كاري، والبي كيعطيني باسكال. دائما في النظام العالمي للوحدات الدرس الاول كنا شفنا المتر كيلوغرام نيوتن، اليوم غنشوفو نيوتن بلس باسكال. اذا كاين بعض المرات كيعطيك وحدات من غير نيوتن من غير الباسكال، من غير الباسكال. اذا باش نديرو التحويل خص يكون عارف القاعده، هو واحد بار كيساوي 10 أس 5 باسكال، واحد اتموسفير كيساوي 1.01325 ضرب 10 أس 5 باسكال، وواحد اتموسفير ايضا كتساوي 76 سنتيمتر دو ميركور. قواعد بسيطه، دي فورميل سامبل فيهم شي تعقيدات، جيست بحال اللي قلت لكم في الاول ورقه وستيلو وكتنوطي. وشكرا، كان شي حاجه كتبوها في التعليق.